السلام عليكم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. اليوم باش نقدم لكم وصفة الجيزاتا، هذه مأخوذة من التراث التونسي. قبل ما نبداو ما تنساوش تشاركوا في القناة متاعنا Les Plaisirs du Jasmin، زهراء الياسمين بالعربي. ما تنساوش باش تعملوا j'aime، تخليوا لي البصمة متاعكم، وما تنساوش زاده باش تعملوا لي تعاليق، des commentaires، وتنزلوا على الجرس باش هكاك ديما جديد نتاع القناة نتاعنا يوصلكم في وقته. نتوكلوا على ربي، وأول حاجة نعطيكم المقادير. بسم الله الرحمن الرحيم. باش نعملوا الجيزاتا يلزمنا 300 غرام لوز، نحطوا عليهم 100 غرام سكر glace، سكر ارطب. نستحقوا كعبتين عظم، ماناش باش نستعملوهم الكل، اما نحضروا كعبتين عظم. نستحقوا levure chimique، خميرة الجاتو، ال vanille اما liquide والا باكو vanille. نستحقوا العطرشيه زاده، شوية عطرشيه. للي يحب poche نحضروها، نحطوها في الكاس نتاعها poche باش نخدموا بها الجيزاتا. نستحقوا زاده les caissettes هذوما numéro 5، رقم 5 هكا، رقم 5. ونتوكلوا على ربي. اول ما نبداو، بسم الله الرحمن الرحيم، نغربلوا اللوز متاعنا ونغربلوا السكر متاعنا. باهي، انا غربلت اللوز متاعي، غربلت اللوز وغربلت السكر متاعي وحطيتهم مع بعضهم. تو باش نزيدهم انا مغرفه levure، نغربلوها زاده حتى هي، نحطوها باش ما يبداش فيها كالكعابر. كل شيء هو الحلو التونسي يلزم كل شيء. نزيد شوية خاطر مغرفه مش كامله، حطيت presque مغرفه، مغرفه باهيه، مغرفه قهوة معبيه بالقدا. باهي، نخلطوهم هذوما مع بعضهم. بسم الله. هوني نعملو كيما هكا حفرة صغيرة باش نحطو فيها شوية vanille، شوية liquide، vanille liquide. كيما قلت لكم تحبوا تستعملوا vanille باكوات، اللي ما عندهاش liquide تستعمل باكوات. نحطو زاده شوية عطرشية، ريحة العطرشية ما شاء الله. الجيزاتا راهو باش لعلكم لازمها تكون جارية راهو. انا تو باش نحاول نحط على كعبة عظم كاملة بالابيض نتاعها، نخلط وعينك ميزانك. اذا كان استحقيناها الكلها استحقيناها، كان كيف كيف ظهرت لنا باقي يابسة ما تلمتش، نوليو نزيدو كعبة عظم ابيض عظمه، ما نكملوش بالعظم كامل. نحاول باش نخلطها بيديا. لين تتلم. باهي، هوني قعدت نخلط فيها بيديا. انا باش نزيد شوية من الابيض العظمة، شوية بركة مش برشا، نزيدو بشوية بشوية خاطر بالنسبة للجيزاطه يلزمها تكون جارية شوية. نزيدوها. نقعد نزيد فيها في العظم حتى لين نلقى ال texture اللي انا حاجتي بها. نخدموها ازيد شوية، نقعد نخدم فيها هكا شوية شوية باش تتخدم. نرجع لكم. هوني زدتها en tout et pour tout، عملنا كعبتين عظم وثلاثة كعبات وثلاثة ابيض عظمه. كملت لها 3 ابيض عظمه خاطر انتي واللوز راهو فما لوز ما يشربش برشا. علاش في العربي هذوما في les recettes تقول لك زيد الابيض العظمة قد اللي تشرب لك العجينة نتاعك. هوني العجينة نتاعنا شربت لي، خذيت حكاية 3 ابيض عظمه وكعبتين عظم كاملين، معناها الكل في الكل 5 عظمات نحضرهم. Bon normalement généralement العظمة الثالثة خاطر اللوز هذايا شرب لي برشا. توا باش نخليها ترتاح نص ساعة ونرجع نوريكم كيفاش نخدموا الكيزاطه. ما تنساوش باش تشاركوا في القناة نتاعنا Les Plaisirs du Jasmin زهراء الياسمين، تعملوا ال pouce نتاعكم هذاك j'aime، وتخليوا لي تعاليق des commentaires، وتنزلوا على الجرس باش تكونوا ديما على علم بالجديد اللي نعملوه. ونرجع لكم صيف ساعة ونرجع. به هوني العجينة متاعنا خمرت، بديت ناخذ منها انا déjà، عبيت منها في ال poche باش نوريكم deux façons، بال poche والا بالمغرفه، نجمو نستعملو les deux كيما نحبو احنا. نجمو ناخدو بالمغرفه، هو راهي بال poche اسهل. انا ما يسالش، فما اللي تقول لك انا ما نجمش نستعمل ال poche، donc تحب تعمل بلاش poche، هي راهي بال poche اسهل، تسهل لكم برشا الخدمة. نحاولوا باش نستويوها، هي راهي باش تتنفخ، اما احنا نحاولوا نستويوها شوية وكهو. وفي سما طيبة كيف هيك في ال petit four. انا حضرت الكوشة نتاعي على 160 درجه، انا كوشتي ماهيش سخونة برشا، اللي كوشتها سخونة تحط على 150، نجم حتى 140. المهم حضرت ال poche نتاعي نخليها نعملوهاش جويده، نعملوها خشينه باش متاخذناش برشا وقت. نحاولوا نخرجوا الهواء. Voilà. ما نعبيوهمش الفم، تنساوش اللي فما levure. Voilà نكمل نعبي les caissettes نتاعي الكل ونوريكم كيف يطيبوا، نوريكم خاطر باش نكملوا نزينوهم. توا كملت عبيت الطبق نتاعي. اكل ريتو من كنت هذوكم كيما نعملو في les macarons. نعمل صبعي بشوية عطرشيه هكا، دوب نبلو هكا، ندور عليهم الكل، نهبطهم نحاول باش نخليها مزيانه. تو باش نحطهم نكمل هذوما ونحطهم في الكوشة ما اكثرش من 10 دقائق اقل. اي دوبله تراوها هكا بدات تاخذ لون يزيها، خاطر من بعد باش نكملوا نخدموها. OK، تو باش ندخلها للكوشه ونرجع لكم. توا خرجتها من الكوشة، مازلت توا كيف خرجتها 10 دقائق وخرجتها. ما لازمهاش تغماق برشا، ما نخليوهاش تغماق. انا باش normalement نستناها تبرد. شوفوا كيفاش تبدا طايبه. تو باش نوريكم الكعبه، سخونة هي برشا. نوريكم كيفاش نزينوها. انا هوني عندي حضرت فستق رحيته باش نخدم بيه. وحضرت هوني اما تاخذوا اما فاضل من نتاع البقلاوه، البونتو نتاع البقلاوه، ولا عندكم شي طريف شحور والا جلوكوز، تاخذوا جلوكوز تزيدوا عليها شوية ماء وتحاولوا تخدموها بيديكم هكا، ولا تحطها في ماء سخون هكا شوية وتحاول باش تخدمها وتحلها. انا نبدا نوريكم كيفاش نخدموها. ناخذ انا ال pinceau ندهن الوجه نتاعها الكل، ندهنو ومن بعد ناخذها ونعملها هكا. نبداو نخدمو فيها. ندهنوها بالقدا باش تتزين الكل. voilà، نزيدو كعبة أخرى. نحي l'excès نتاع هكا. نحاول باش نكملهم الكل. وقبل ما نقول لكم bye bye، ما تنساوش باش تشاركوا في القناة نتاعنا وتنزلوا على كل جرس وتعملوا j'aime وتخليوا لي les commentaires نتاعكم، التعاليق. ما تنساوش باش تعملوا هذم الكل باش تبداو ديما على علم الجديد نتاع القناة نتاعنا باذن الله. ما بقى لي كان باش نقول لكم الى اللقاء، الى وصفه جديدة ان شاء الله، باش نعملوا ديما حاجات جدد باذن الله ان شاء الله. Allez، bye bye.